ولما تبعد أنا بتونس بيك. يا هلا والله، كيفكم؟ شو اخباركم؟ حاليا نحن بالمشفى، انا جاي مؤازرة مؤازرة مع ام السوس. هاي ام السوس. المهم مثل ما بتعرفوا ما شاء الله سارة نحفانة وحليانة اكيد، صايرة رشيقة غزالة حلوة. المهم هذا كله هذا كله ممكن يأثر على الفيتامينات تبع جسمها، فيتامين د، فيتامين A، فيتامين ما بعرف كثير فيتامينات، ما بعرف زقتهم صح ولا غلط. وفيتامين لا. فيتامين لا. المهم عم بنزل على الجيم انا وزياد، ما بينزل معي، فقالوا له انه يحرك حاله ويصير ينزل لانه كسلان. مو هون الفكرة، الفكرة كمان عم تساوي التحليل هذا تبع السكر، شو هو؟ ايه المهم اللي بتحلله بتشربه عصير بتحلله. المهم في تحليل سحبوا له دم، وبعد 60 دقيقة تمام بيرجعوا بيسحبوا دم، وشربت شيء عصير. لي دمي يعني ما بعرف، ما في دم baby. المهم شو قصدك؟ المهم عندنا ساعتين بالمستشفى قاعدة. الفكرة انه عندنا ساعتين قاعدة بالمستشفى، تمام؟ اجباري. سن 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 سن. فانا بتعرفوا كيف بضيق خلقي وببلش هيك حرقص، فلذلك اقترحوا لي شو ممكن نعمل بالمستشفى. يعني نعمل طمامة، نلعب طمامة انا وسارة بالمستشفى. نعد الغرف، نعد الغرف. ليكو هي ثلاث طوابق المشفى، وحاعملكم جولة بالمشفى كمان هلا بعد شوي. قايم اكل، سارة حرام ما فيها تاكل لانه لسه عندها تحاليل، فانا قايم اكل كرواسون شوكولا. هلا بعملكم جولة بالمشفى، بس ابعثوا لي شو ممكن الواحد يتسلى بقلب المشفى. سارة، نعم. انا عم بجيب كرواسون شوكولا، جيب لك شيء معي؟ لا. ما بقدر اكل. قديش نسبة دعم زوزو لسوسو؟ ايه انا بخاف من الابرة والله. زياد قعد ساعة يحكي لي قصص والله طعمة والله ضحكت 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 ضحكت. المهم رايح اكل ورايح على المطعم اللي بالمشفى وبرجع لعندك. okay؟ جيب لك معي شيء؟ لا سلامتك، ما بقدر اكل. okay يلا bye. bye. يا رب. نحن كثير صحبة مع مشفى قرقاش، فدائما هيك بنجي هذا الدكاترة هون صحبة معهم كثير، فهذا المحل صديقي. Hello hi. المهم هون في كرواسون شوكولا رهيب، اتوقع هي هي. شوفوا شو ظريفة كرواسونة شوكولا. المشكلة سارة حرام ما حتقدر تاكل، فمجاكرها شوي لسوسو. Hi hi. Sorry سوسو، شو كاتبت لك؟ كاتبة شو هالترند يا عيب الشوم، يعني شو قلة الأدب هاي؟ يا عيب الشوم. ليه هيك بيحكوا معي؟ ما بعرف ليش هيك بتحكوا معي. هي ربا اسمها؟ No، سرسبيل. سرسبيل؟ سرسبيل انضميتي لربا هلا. ليه عم يسبوني؟ لا تسبوها لسارة، بزعل. ما قلت لكم سارة خط أحمر؟ والله مو غايبين عليكم يا جماعة، ولكن في شوية شغل عم بنهيه و edit وهيك، فمشان هيك غبنا يومين ثلاثة. واحذروا شو بعتولي نكت لحتى حذرهم لسارة، يعني نكت احكي لها هون لسارة، نكت بتضحك. بس لا زلت جوعان، لا وجعت أكثر بعد كرواسونة الشوكولا. فننزل على المطعم يلي بالمشفى B1 كان. Hi. نزلنا على الطابق الأول. تفرجوا هاي الكافتيريا يمين، فهم شو هون قسم الأشعة وهيك، وهي المختبر وهي الكافتيريا. والله حفظت المستشفى. هاي هون ال physiotherapy. تمشوا هيك بقلب المشفى، بعدين بتروحوا يسار على الكافتيريا. المشكلة صار وقت غدا، نشوف شو نلاقي عندهم أكلات ظريفة. لقيت هاي البسكوتة اللي هي بالفستق، ولقيت عملوا لي سندويشة جبنة، بس حاكلهم قبل ما اطلع لعند سارة لانه حرام سارة جوعانة وممنوع تاكل من هون لساعتين، فلذلك حرام بزعل عليها والله.